هذا ماكو. اكو موظف كل ما نجي ما يجاوب، ننزل المدير لو ياخذ كارت، جيبوا لي كارت ابو العشرة مشي شغلتكم، ما تجيبوا لي كارت ما امشيها. يعني نروح للمدير قبل الاستاذ، هذا المدير وين؟ هذا فوق قصير. تعال تعال جيب لي. المحافظة. الاستاذ يجي على المعاملة الا كارت ابو العشرة. فعلا؟ والله العظيم حق هذا الحسين، واقول له المدير موجود. اقول له لا، مو هذا المدير، المدير قبله. قبله. لا. اسمعني، اولا انت بحرف الالف شو وداك؟ بني بشو؟ طبعا انا انا ما هسه قاعد اشتغل. عن هذا عين هاي غبار. بعدين خائف. هسه بس المواطن اريد احكي، ما اريد واحد ثاني، احكي لي بالضبط. استاذ نجي عليه الا كارت، نجي يقول لي روح للمدير. شو يسوي للمدير؟ اجي المدير يقول لي هو مو مؤدب، شو اسوي له اذا مو مؤدب؟ اخي انا جاوب. لا تتكلم. يعني شو اسوي له اذا مو مؤدب؟ ونظل ننجبر لو نعطيه لو انظر، ما عندنا نعطيه، ما عندنا نظل لثنتين لثلاثة، اخر شيء اجلونا على غير يوم. كملت لو بعد. لا من انا اقول لك تحكي يلا. صار. فهمت؟ صار. واحنا انت نفسك اللي يشتكي نفسي لو غير واحد. لا انا غيري. اكو واحد غيرك هم اشتكى؟ تعال وين. احكي. عليكم. والله سيدي هذا الموظف عقيم، راد مني فلوس، ما اعطاني فلوس، ضيع الجنسية مالتي، والله. انت تعرفه؟ والله لا اعرفه ولا شيء ولا هذا لا عقيل. انت وين ساكن؟ جاوب، انت وين ساكن؟ انت وين ساكن؟ حي عامل يم البازيخانه مال قادس. وانا عامل داخل الاخ اوديهم مركز شرطه يصير. هذا ما اسمع. قال لي ما يخالف. اطلع بسرعة، تعال هناك عمر.